اهلا بيكم مع انفينكس سمارت 2 واحد من موبايلات قليله محققه نسبه مبيعات محترمه جدا خلال الفتره الاخيره. في الفيديو ده هنشارك معاكم طريقه تفكيك جميع اجزاء الموبايل، والهدف منه كذا حاجه. اولا بنقدم لك انطباع عن جوده المكونات المصنع منها الموبايل، على اساس ما تبقاش عندك اي تخوف وانت رايح تشتري موبايل. لو في اي ملاحظات سلبيه على قطع الهاردوير هنقولها لك. ثانيا اهم الملاحظات على قطع الهاردوير ودي طبعا هنقولها. ثالثا ودي الحاجة برضو اللي تعتبر كويسة، ان احنا بنقدم دليل او ريبير جايد لزمايلنا اللي شغالين في الصيانة. اولا ملاحظات سريعة على تصميم الموبايل: زر الصوت والباور تعتبر ضعيفة نسبيا وموجودة بطريقة بتبقى سهلة جدا وصول المية والسوائل ليها، وبالتالي بتبقى عرضة للتلف مع مرور الوقت لو انت استخدامك بيتعرض كتير للمية. وطبعا المية بتتكون على الأماكن النحاس اللي خاصة بالبريسات التوصيل الصوت والباور، فبالتالي بيحصل جنزرة، وبالتالي استجابتها للمس أو للضغط بتبقى قليلة جدا، وبالتالي بتحتاج تغير. وعامة هي قطعة موجودة على البوردة، يعني مش ملحومة، موجودة بشكل منفصل نقدر نغيرها بمنتهى السهولة. وقطع الهاردوير الخاصة ب انفينكس أو قطع الغيار سهل جدا إن احنا نلاقيها، واحنا متعودين خلال السنتين تلاتة اللي فاتوا إن القطع اللي بتبقى موجودة بشكل متوفر بشكل كبير جدا. ثانيا مدخل الشحن والهاند فري، حقيقة يعني شيء مدهش إن هو محاط بجوانب منع التسرب، ودي تعتبر حاجة مميزة جدا. وفي ملاحظات جوهرية بصفة عامة على جودة الخامات المصنع منها انفينكس في الفترة الأخيرة تعتبر اتحسنت بشكل كبير، وفعلا الشركة بدأت تهتم إن هي تحسن في جودة الخامات وجودة التصنيع الخاصة بالموبايلات. ما الكلام ده ما يتقارنش بالموبايلات اللي كانت نازلة من 3 4 سنين. طبعا كان فيها عيوب وكان فيها مشاكل ظهرت مع بعض الناس أو ظهرت مع في بعض الموديلات. ثالثا ودي يعني تعتبر أهم ملاحظة على قطع الهاردوير في جهاز سمارت 2، وهي البطارية هنا جاية بسعة 3050 ملي أمبير. والحقيقة البطارية متثبتة بطريقة غريبة جدا، بحيث إنك بمجرد ما تشد الدبل فيس لو تحت البطارية ده، مجرد ما بتشده بيبتدي يتقطع منك. وطبعا هو مش مرن، والبطارية متثبتة بطريقة صعبة جدا جدا إنها تتفك. فبالتالي حضرتك لو شغال في الموبايل أو بتفكه، يعني نصيحة إن أنت ما تغيرش البطارية او ما تفكش البطارية الا لو هي بايظة. يعني لو هي بايظة ابتدي فكها، لان انت هتضطر ان انت تدخل حاجة ما بين البطارية وما بين الشاسيه المعدن، على اساس ان انت تبتدي تحرر البطارية بالطريقة دي. طبعا الكلام ده هيكون من ناحية زراير الباور والصوت، مش من ناحية اللي فيها الكابل اللي واصل ما بين او الفلاتة اللي واصلة ما بين البوردة الرئيسية وبوردة الشحن. طبعا وجود بوردة الشحن عليها مدخل الشحن يعتبر شيء كويس، ويعتبر يعني القطعة دي سهل ان هي تتغير كلها على بعضها كده بمنتهى السهولة. طبعا عندنا اوبشن تاني ان احنا نفك اي اجزاء فيها ونبتدي نغيرها زي المايك، زي المدخل الشحن وما الى ذلك. في هذا الفيديو يا جماعة حابب اشكركم. لو المحتوى ده عجبك او انت استفدت او بتستفيد منه اي حاجة، يا ريت لايك وشير وسبسكرايب. وبصفة عامة الموبايل ده يعتبر ممتاز جدا، موبايل كويس جدا. 1600 جنيه يعتبر يعني مبلغ كويس جدا على الموبايل، وفعلا بيقدم لك قيمة مقابل المال. وفي هذا الفيديو يا جماعة حابب أشكركم شكرا جزيلا. من فضلك لايك شير سبسكرايب. شكرا جزيلا وإلى اللقاء.